السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ميكساس من قناة ميكساس أو ماينكرافت، واليوم جايب لكم مود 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 هيد أو رأس صفارة الإنذار. ممكن بعضكم يعرفون عن هذا الوحش، فقبل ما يبدأ المقطع لا تنسى اللايك وتشترك بالقناة إذا ما مشترك، وتفعل زر الجرس حتى يوصلك كل شهر جديد. ويلا نبدأ على بركة الله. طبعا شباب انا راح انقص الصوت لان راح يكون صوته عالي، لان صوته عالي في اللعبة، راح يكون صوته عالي في مايك. يلا نبدأ. نكتب هنا سايرن، وهنا 2. هنا سايرن هيد العادي، وهنا البوس سايرن هيد. نجيب البوس. اوكي شباب، انا خفضت الصوت. لاحظ انا خفضت الصوت وانا خفضت الصوت من هنا، فانت ما ادري يعني يكون صوته عالي ولا لا. بسم الله نبدأ. والله صوته عالي، صوته عالي. هلو صوته والله يخوف، والله يخوف. شو وش ده؟ والله هذا هيكل عظمي ولا شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. يا اخي شوفوا، شوف والله يا هجم الخروف. لحظة، إذا جبنا مثلا فيلجر ايش راح يسوي بيه؟ هذا جبنا فيلجر. هلا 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 هلا. كلاه والله كلاه. خلاص يجي. الله والله صوته عالي، صوته عالي والله كلاه. نشوف مجموعة فيلجرز كذا. لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله. كنت يقول حاجة. والله يقول حاجة. وش ده؟ لا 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 لا. والله مستحيل. يا شباب خليني أتفقد يعني الانفنتوري عليكم في حاجة زي ده ولا لا؟ هذا حاجة لكم. وبسم الله. طبعا شباب لقيت هذا اسمه كارتون كات، ما ادري ايش هو. هنا كارتون كات you need to listen what he said. لازم تسمع كده. الله يستر. You better build a house fast because we'll meet me real soon. لازم ابني حتى بصورة عالية معها قريبا. خلاص ما بضرب والله، ما بضرب خلاص ما بضرب. خلاص ما بضرب. اوكي. او ماي جاد شكله يخوف. اوكي بسرعة. او ماي جاد look at you running. بسم الله. لا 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 لا. والله شو بخايف. لا لا خلاص هاي. والله شو بخايف انا. هاي والله حسوي سلاش تي بي. يلا والله خايف. انا ما يا اخي.
على والله بعد خبر مكان كده 11 لكم حلقة مكان نجد مكان مكان اوكي. اوه والله مكان حلو للتجربة. يا اخي والله شوفوا الالوان. شو واو يا اخي والله شوفوا الالوان. God damn. هذا نسويها اوكي خلينا على نهار. الحين نسوي تجربة هيد مرة ثانية. حيكون صوته عالي والله. بسم الله. والله قاعد يدفعني. والله شباب تخيلوا اني اسوي فيلم ماينكرافت اللي هو حق سايلنت هيد. في ماينكرافت سايلنت هيد. تخيل اني اسويه. والله ممكن اني اسويه. كيف شباب لحظة انا عندي فكرة. ليش ما نسبن وذ بوس. يلا هنشوف ايش راح يسوي يسوي الوذ بوس. يلا هنشوف هو السايلنت هيد ضد الوذ بوس. يلا بينا كذا دون ها هو الوذ بوس. يلا معركة شرسة يا شباب. سايلنت هيد ضد وذ بوس. يلا يلا تسبن. ايوه وش ده وش ده الدمج. والله يجي خلاص يجي على طول. مات الوذر بو. والله الوذر سايلنت اشوفه بيدي وكأنه ما يتدمج. إذا ضربته بيدي ما كأنه ما يتدمج. تعال كأنه ما يتدمج. اوكي هذا من الوذر. فنشوف ايش راح يسوي ضد الاندر دراجون. يلا ها من المجنون هنا. ها يلا نشوف ايش اندر دراجون. يا من هو المجنون هنا. ها انا يلا مو انا. يلا انا موجودة. انا فاضي هكا كيف. بوم هاي الاند والاند. يلا اند. اوكي شباب قبل ما نبدأ هكسر هذه الكريستالات ونبدأ. اوكي حتى حاجة لكم. اوكي شباب بجيب لكم كسر كذا كسرين مثل ما شايفين. والحين لحظة الحقيقة تنين سايرن هيد. فيلا بينا من راح يفوز. يلا وتعرفوا شباب تعرفوا ليش الناس بن سايرن هيد واحد نقدر الناس بن هواي كده. ها كده ممكن شباب اللعبة تلقلق. اوكي اعتقد كده كافي. فنشوف ايش راح يسوي التنين. والله ما ادري شباب. اعتقد ممكن ساعة اقل شي للابد. قاعدين يدمجون التنين بس شوية. لا خليني بس اساعدهم. تعال
اساعدكم بس كده، بس بصير دايموند عادي. او ماي جاد، والله صوتهم عالي. تعال، ما عنده دراجون يدمج السايرن هيد. شوفوا، والله ما يسوي ولا حاجة. اعتقد دمجوه شوية. يب دمجوه شوية. شوفوا بس قاعدين لحد. تعال، خلاص خلاص. والله قاعدين، والله قاعدين بس يتبعون مو. يلا روحوا يا اخي. اوف اوف اوف. الو يا اخي لا، بليز. والله عندهم قدرات قدرات قدرات. يا اخي لا تدفعوني بليز. والله يا شباب ارجع لكم. والله يا شباب اعتقد ان هذا القطار راح يستمر للابد. اعتقد وصلنا لنهاية الفيديو. يعني والله اعتقد القطار راح يكون للابد. القطار راح يستمر للابد. فكده يا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى عجبكم الفيديو وعجبكم المود. فلا تنسى اللايك وتشترك بالقناة اذا ما مشترك، وتفعل الجرس حتى يوصلك كل اشعار جديد. وتتابع قناتي على الاركيد. وتتابع قناة عزوز جيمر، والله قناته خرافية، تابعوها. وبس، مع السلامة.